ورحمة الله وبركاته. معكم من قناة منوعات فتاة كيبوبيه. اليوم نستعرض لكم حقائق عن فرقة اكسو، ويلا نبدي. أول حقيقة، كريس يحب أن ينادي تشين بتشين تشين لأنه يقول إن هذا الاسم ظريف أكثر عليه. ثاني حقيقة، لوهان يفوز في أي لعبة تلعبها الفرقة يقول إنه يعتاد بسرعة على اللعب. إذا كان لوهان متوترا فما أن يأخذ قيلولة أو أن يمارس الرياضة. وجبات تاو المفضلة هي الشوكولاتة والفواكه واللحم. لوهان كان يحب لعب كرة القدم في المتوسطة والثانوية. عندما ينام شانيول على الأريكة فإنه ينزع قميصه. الموعد المثالي بالنسبة للديو هو المشي سويا في حي جميل وهادئ ماسكين أيدي البعض. كيون يقرأ الكثير من الكتب عن العلاقات ليمتلك خبرة أكثر في مجال. مدير أعمال اكسو كي يزورهم في الليل ليرى أنهم كانوا مرتاحين. عندما يحاول تاو التكلم بالكورية فإن اكسومين هو من أول من يفهم عليه. هذه هي نهاية الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في قناة منوعات كيبوبيه فتاة كيبوبيه ليصلكم كل جديد، وتابعونا على جوجل بلاس والواي ايت، الروابط بصندوق الوصف. وإلى اللقاء في فيديو جديد.